السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على القناة ديالكم، القناة اللي كتعطيكم معلومات مفيدة بشرح اللي هو مبسط وبالدارجة المغربية. غادي نهضروا واحد الموضوع مهم بزاف، شنو كيعني كاليبر، شنو الفرق ما بين 10 أمبير، 16 أمبير، 20 أمبير، 25 أمبير، 32 أمبير. أجي نبداو من الأول. شنو هو الكاليبر؟ الكاليبر هو الرقم اللي كيتكتب لينا اللي هو هذا على القاطع الكهربائي، كيعني لنا شحال ديال التيار، والأمبير اللي يقدر يتحملو قبل ما يقطع الضو. يعني إلا تزاوزنا داك الرقم، القاطع كيتدخل كيقطع لنا التيار باش كيحمينا من الاشتعالات ومن الحريق. بمعنى آخر، الكاليب كيساوي لنا الحارس ديال الدار من الخطر الكهربائي. نشوفو كل واحد شنو كيدير. 10 أمبير هاد النوع كيستعمل الإنارة بحال الضو ديال البيت، الصالون، الكوزينة، ماشي الأجهزة الثقيلة. 16 أمبير كيتستعمل مع الأجهزة المتوسطة بحال التلفازة، الحاسوب، تيار متوسط، حماية متوسطة. 20 أمبير هنا كنهضروا على الأجهزة اللي كتشرب شوية ديال الطاقة بحال الماكينة ديال التصبين أو الفران الكهربائي الصغير. 25 أمبير كيتستعمل الأجهزة الثقيلة شوية بحال سخان الماء، الشوفو أو الفران الكبير. 32 أمبير هذا راه قوي بزاف، كيتستعمل مع الأجهزة اللي كتستهلك بزاف بحال الأجهزة الصناعية. نصيحة ذهبية: ما تبدلش القاطع قبل ما تعرف شنو كيتطلب الجهاز ديالك، وخلي داكشي يخدمو مختص اللي هو تريسيان باش تحمي راسك ودارك وتكون الأمور آمنة. اللي عجبو الفيديو ما يبخلش علينا بلايك وتابونا في القناة وفعل الجرس باش ديما ان شاء الله يوصلوا الجديد. شكرا للجميع، نشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.